انه ملت القذائف والمدافع من كتر ما سمعتني صوته، وهلا وقفت لا تسمعني 27 مرة. الله شالني من الموت تركني بالدنيا، حتى صوتي يبقى للمسامع لعنة. للبارود رصاصة، للخناجر طعني، للعبوة TNT. حقارتي عم توجعني، سم عم يفتك بروحي، حتى شكلي صار يوحي. عالموت قرب نزوحي، شهوة عم تلسعني حتى اقتلع. اخر ما تبقى من جذور الخوف يلي جوا قلبي لساتها مزروعة. عيوني مغبشة وكأني سكران، تسارعت كاسات الكحول على جسمه وقرفان يوعى. براسي ضجة أقوى من ضجيج الحرب، بأفكاري فوضى عارمة أكبر من فوضى البلد. كلماتي كترت وكبرت وحقدت صارت تتصارع مع بعضها كتصارع كتائب السفك على الأرض. لك أنا ميت، لك إيه أنا ميت، لكن جثتي لساتها حية، لأنه المقابر عبيت جسدي عم تدور عمكان لا ترقد بسلام. بس حمامة السلام بنص الحرب انسفيت. طلع هويتك، وضح انتمائك، اوعى تكشر وتزاور وتبين ازدراءك. انت بمعركة اشاعات تحولت وطن لمستنقع فتن، صرنا عايشين ضمن مقاطعات. طريق المستقبل مقطوع بحاجز ملتحين، فالأحسن نحلم بالماضي والماضي متى يحين. شو بتنفع لوحة إذا الرسامين منافقين؟ خلي عندك شك، المشهد منافي لليقين. اكتب حتى تصدق، لا تصدق اني كاذب. السمع للحق نافر الشوف للحق، جاذب. الصندوق اللي بزاوية الغرفة هو خدعة، البكي والمسكنة مهيج عواطف وبدعة. فهمان الدنيا بالغلط هيك اتهموني بالضبط. لو واحد يعيش عيشتي لحتى تشوفه انجلط، مخه بالحيط خبط، تمن اتهامه قبض. عجبتك ما عجبتك هذه مشكلتك، بحفظ لو تحشش وتسكر وتحبحب. ما رح تنسى ذكريات زمن وسخ، عالبر ما رح ترسى. اجيت لبق البحصة بقيت جبل ايفرست، قالولي لك خف علينا فما عاد قدرت خرست. خسرت المسكين بحياتي بقلوب الناس، فزت انا فاقد المشاعر لتقلي ليش نرفزت. ما في اكتر من الناس عندي بجدول الشطب، انسانيتي صارت ابرد من جليد القطب. محقون اللئم بالعصب والناس مجرد حطب، بتشعل نيران حقدي صرتوا تسمعوني غصب. مستحيل تنسوا دمعة، ألف شخص حاططني براسه ما قدر يجيب راسي، صار يشوه سمعة. وفر عحالك يا مشحوط العقيدة، تبقى الكلاب عالهامش والأسود. بيوت القصيدة عم تتمنوني موت أو افنى أو انقتل. لك أنا وعزرائيل صحبي بينضرب فينا المثل. مشكلتي مو مع الله، مشكلتي مع المفكر حاله الله. مشكلتي مع اللي افترى باسم الله، حكى باسم الله، كذب باسم الله، قتل باسم الله، عملوا ذريعة على اسم الله. ولك حلوا عن الله. وما الكرة الأرضية إلا عبارة عن حلبة معركة طاحنة لكومة ميليشيات احتيال. كل ميليشيا معتبرة حالها هي الصح والمختارة والأحق بخلع السلطة ونهب كل الأموال. يعني فكر انعمل بالمصاري، دين مبرمج بالمصاري، هدفه تزيد المصاري بنمو اقتتال. أداة استغلال العقل بتاريخ مغطس بالوحل بانتماء عرقي. جهل يعني هالواقع دجال. خبر الموت أقل من عادة، بيت العزا كان اعتيادي. صباح الموت لمين الجنازة، مين اجى دوره اليوم بالمجازر؟ أبوك ابن عمك أخوك ولا صاحبك؟ الله يرحمه بلا مجموعة صاحبك. 3 أيام حزن مدة طويلة، قتل ونقتل وشعل فتيلة. بهالحالة سلسلة الدم لسه سايرة، عم يتكاثر الحقد، عم يتضاعف النقم، عم يتنفذ المشروع حرفيا. والشعب انفرى، منتقم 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 ليجي دورك ومنك ينتقم. إنه بتصير سردة منطقية يعني. فولكانو MC Home City motherfucker.